الدنيا برد وبيقولوا لك الحمص بتاعك مش زي بتاع العربيات اللي بره. تعالى اقول لك على الطريقه الصح المية مية. اعملي الاول اعجاب للفيديو واشتراك في القناه وتابعي معايا لاخر الفيديو. نسمي الله ونصلي على رسول الله. ده ربع كيلو من الحمص، ممكن تعملي نص كيلو زي ما انت عايزه. بيبقى منقوع من بالليل اقل حاجه 12 ساعه، وده عشان يستوي معانا بسرعه. هنا بقى هناخد طماطميتين كبار وهناخد بصله متوسطه وكام فص توم، 3 فصوص توم بس. طبعا هقولك التركية اللي بيعملوها بتوع العربيات عشان بتخلي طعم الحمص مميز جدا عندهم. طبعا هناخد الحمص بتاعنا، هنصفي المية اللي احنا نقعناه فيها ونغسله كويس جدا جدا، وهنحط له مية تانية نظيفة خالص وهنحطه على البوتاجاز بالشكل ده. وهنا هضيف له نص معلقة صغيرة من السكر، مش كتير، نص معلقة صغيرة بالظبط. هناخد بقى هنا التوابل بتاعتنا اللي هي عبارة عن بابريكا وكمون ومكعب ماجي، وده مهم جدا عشان يديكي طعم حلو. في الخلاط بقى هنجيب الطماطم بتاعتنا والبصل والثوم، شوية مية صغيرين عشان بس الخلاط يلف معانا كويس، وهنضربهم كويس خالص في الخلاط لحد لما تبقى ناعمة جدا معانا، او ممكن تصفوها كمان بمصفى عشان ميبقاش فيها اي حاجة. ضفنا ربع كوباية من عصير الليمون والتوابل بتاعتنا كلها في الخلاط. هنا بقى الحمص بتاعنا خلاص قرب يستوي. انا كمان قشور الليمون اللي عصرتها كنت حطيتها على الحمص تغلي معاه تديه طعم حلو. هشيل القشور بتاعه الليمون وهبدا افضي عليه الخليط اللي انا عملته في الخلاط. الناس اللي بتخاف ان الكمون يمرر معاها لما بنحطه هنا مع الخلطه بتاعه الطماطم، ممكن ما تحطوش كمون وتكتفوا بس بان انتوا تحطوا الكمون في الدقه اللي احنا هنعملها في الاخر. بس لازم هنا نشيل الريم اللي هي بتبقى على وش الحمص، وكمان بنشيل معانا قشور الليمون اللي احنا حطيناها دي بالشكل ده. وهنبدأ بقى نضيف الخلطة بتاعتنا. هو خلاص تقريبا الحمص بتاعنا كمان كان قرب يستوي، ما بياخدش وقت طويل طول ما هو منقوع معانا كويس جدا. هنضيف عليه الخليط بالشكل ده ونسيبه لحد لما يكمل سوا. طبعا اللون الاحمر ده ممكن انتوا تتحكموا فيه عن طريق البابريكا هي اللي بتديه اللون الاحمر الجميل. زي ما قلت لكم، اللي مش حابب اي حاجه من بواقي البصل او الطماطم والثوم والحاجات دي ممكن يصفيه بمصفى ناعمه، فهيبقى مفيش اي اثر خالص. هنا بقى هنحط الملح قبل السوا. ليه بقى؟ لان الملح بيعطل معانا موضوع السوا، فاحنا هنحط الملح قبل السوا وندوق ونشوفه مظبوط ولا لا. وهنطفي عليه النار وهناخد منه شويه من الميه بتاعتنا، من الميه اللي هي بتاعه الحمص دي بقى اللي هنعمل بيها هنا الدقه. هنا معانا كوبايتين او ازازتين زي ما انتوا عايزين. واحده هنحط فيها معلقه كبيره من الكمون المطحون ناعم، والتانية هنحط فيها معلقه من البابريكا ومعلقه صغيره من الشطه. وطبعا الشطه تتحكموا فيها زي ما انتوا عايزين. الناس اللي بتحب الحاجه سبايسي قوي ممكن تزود موضوع الشطه. وهناخد كمان عصير ليمون بيديه طعم حلو جدا بالشكل ده. وهناخد بقى الميه اللي احنا شلناها من على الحمص عشان تطلع معانا الدقه مظبوطه جدا جدا زي بتاعه العربيات بالظبط. الشطه، الكمون، الليمون، اتحكموا في كل الحاجات دي زي ما انتوا عايزين. اللي مش بيحبوا حار او سبايسي ممكن ما يحطش شطه خالص، زي ما انتوا عايزين. بس هقلبهم كويس جدا جدا، وزي ما قلت لكم لو هتحطوه في ازازه وترجوه كمان بيبقى افضل، بيدي نتيجه حلوه. وانا ابتديت اضيف الميه اللي انا شلتها من على الحمص عشان تخلي الدقه طعمها حلو قوي. وهنقلبهم زي ما قلت لكم كويس جدا مع بعض، ونبدا عشان نصب الحمص بتاعنا في الكوبايات بتاعته. حطيت هنا شويه من الحمص في الكوبايه، وبعد كده هضيف عليه الميه بتاعته او الشوربه بتاعته بالشكل ده. وبعد كده بقى هنبدا نتحكم في موضوع الدقه ده زي ما انتوا عايزين. الكميه دي حسب الذوق العام يعني. الحمص سهل جدا جدا وطريقته حلوه قوي ان انتوا تعملوه في البيت. حاجه نظيفه وحاجه مضمونه وحاجه طعمها حلو قوي كمان، احلى من بتاعه بره. جربوه بالطريقه دي وان شاء الله هيعجبكم جدا جدا. اخواتي الغاليين، لايك شير اشتراك في قناة روسا ابراهيم شيف الواحد.